عنديش 200,000. ما عنديش، ماشي رزقي خويا. وهذه شحال سفيان؟ راس تاعك هذه يا خو تاعك. 13 20 40 50 200. 13 يا خو، 13 20 30 50 100 200,000. مثلا نعطيك sachet. شحال عطيتني انت، 100 ولا 200 يا؟ داش 200. 200,000. لا عطيتني 100,000. شو؟ والله ما على بالي شحال مديت. سي تفكر. والله ما على بالي مديت. انت شحال مديت لي، 100 ولا 200؟ والله ما على بالي، هاك تلفتها لي دوك على مديت 100 ولا 200. زيد تفكر، زيد تفكر باش نعرف اذا مديت لك 100 ولا 200. انت شحال مديت لي؟ اذا مديت لي ورقة تاع 100,000، ورقة تاع 100,000 كيما هذه ولا ورقة كيما هذه، واش مديت لي انت، وحده هكذا ولا وحده هكذا؟ مديت لي 200,000. لا مديت لي 100,000. سي مديت لي 100,000. معليش نقول لك وعلاش. parce que شوف، حنا رانا نديرو في هاد l'expérience فاهم، باش نشوفوا الغاشي كي نمدلو دراهم زيادة est-ce que يرجعهم ولا لا. لا وانا عطيتك، رجعت لك صرف تاع 200,000 وانت قلت لي رجعت لي 200,000. alors انا والله غير خرجت من جيبي ومديتك direct. معليش معليش، يعطيك صحة اخويا. الله يجزيك اخويا، ربي يهدينا ان شاء الله. اللهم امين. جمعان صحيح. كما شفتوا كاين اللي دا وكاين اللي ما داش، اللي ما داش يعطيه الصحة وربي يجازيه إن شاء الله، أما اللي دا نقولوا له بلي تعتبر سرقة وربي يهديك إن شاء الله. mais bon هذه c'était برك l'expérience تاع نهار اليوم، مازال نتلاقاو في d'autres expériences وفي عدد جديد. أنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.